السلام عليكم ورحمة الله. معكم شيف سارة وسكان متخصصة في الطبخ التركي. اليوم جيتكم بوصفة صيفية اللي كاع يحبوها، اللي ذاقوها كاع حبوها. الوغ اسمها لحمجون. سافقي لي ركضاش لارم بوغينكو سيزي لحمجون يا بيورون وزمان باش لا يالم. اليوم بون لهنايا عندي 600 غرام. بون لهنا عيني ميزاني، انا نحط عيني ميزاني، لكن اللي يعني تحب بالغراماج دير 600 غرام فرينه بيان سور تاميزي. اي حطيت فيها الملح، رايحه نحط فيها الملح، اون كويير كافي سال وبرك، لا زيت لا خميره لا ياغورت لا عمر بزور. الوغ هنا رايحه نخلط كلش مع بعضها ونزيد فيه الماء تدريجيا. رايحه نزيد الماء تدريجيا على فيتاس رقم 1 ومن بعد نزيد رقم 2. بسم الله. لهنا رايحه نلم لاباط ونرجع لكم. لهنا لاباط راهي قاعده تتخلط، لازم لاباط تكون طريه. لاباط لهنايا لميتها برك. اللي ما عندهاش البيتران تنجم تستغنى عليه حتى اون اون بات سوبل كيما راكم قاعدين تشوفوا هكا. لاباط نخليها ترتاح بزمان ما انا نروح نتبل اللحم نتاعي. انا باه لي تتبيل بون هذا كان في الفريجيدير على بها راهو هكذا. الوغ اللحم تاعنا حنا، انا حكمت اللحم تاع بقري. في اللحمجون انا ندير اللحم بقري. في تركيا يديروه باللحم غنمي بوكو بلوس على لو بوف، على البقري. عندي لهنا حبه تاع طماطم فريشكا، شوفوا كيفاش راهي نحيت لها لافو. هذه تاع طوماط كونسونطري على بها راهي لا طوماط كونسونطري. الوغ وعندنا لهنا زوج حبيبات تاع الفلفل الحلو، وعندنا اوسي بصله كبيره وانا نخلي لهنا شويه. كيما راكم قاعدين تشوفوا لهنا الخضر انايا ما قصيتهمش، رابيتهم جليزي رابي. ونزيدوا المعدنوس اللي رايح يمد نكهه هايله للحم مرحي. ونزيدوا اوسي يعني وصفه سهله للغايه فوالا. ونزيدوا الفلفل الكحل. بون نستعمل ديريكتومون لي ساشي باسكو جو كونسوم بوكو. الفلفل الكحل نيطا بوكو. وعندي لهنا الكمون هو اللي رايح يبنن لو بلا هذا. الوغ ونزيدو شويه ملح، قيس نص مغرف وبيان مغرف كبيره غازي تاع ملح، اون كويير سوب غازي تاع لو سيل. الوغ لهنا نخلط كلش مع بعضها. بون اللي ما تحبش تخلط تلبس لي غون، ولكن انا هنايا في داري كل ما نخلط نتفكر وحده في المومبر تاعنا حنا معايا انا في لاشين قالت لي خلطيها انتي خي تجي بنينه بيدك وممطون طيحي البركه. الوغ ونزيد الثوم، لو غو تاع الذوق تاع الثوم، انفان الثوم سولون لو غو تاعكم نتوما. يعني اورتا بوي صوان كويدك، طوماطيس كويدك، biber yeşil biber koyduk, sarımsak koyduk, tuz, kimyon ve karabiber koyduk, domates salçası 2 yemek domates salçası koyduk. Bon لهنايا هادو ما نحط. Je suis en train de traduire en turc. Voilà. Et la touche اللي نحبها لهنايا باسكو في لاباط، لهنا باسكو في لاباط ما حطيناش لو غرا. Et ben on va ajouter la margarine. انا لا margarine هذه ما تخطينيش من الدار.
فوالا. لا مارغرين وعلاه حطيناها، نزيد شويه باه خاطرش انايا ما خدمتش باللحم غنمي، حبيت لو غو تاع لا مارغرين هذه يطلع لي في لاباط. دونك ايماجيني اللحم والخضر رايحين يطيبوا والزبده كيما طيب لاباط ويطيب كلش، تبقى الزبده دايبه هكذا. فرانشمون يعني تشوكلازات درجات gördüğünüz gibi işte her şeyi karıştırdık. Her şeyi karıştırıyoruz birbirine. Hagda, on a mélangé tous ensemble les ingrédients comme vous avez vu. Hac, on va passer le façonnage تاع اللحمه jaune. Alors, la pâte نتاعنا حنا ما ريحتش، ريحت لكن ماشي بزاف. Alors, كيما راكم قاعدين تشوفوا gördüğünüz gibi سي با اون بات يعني اللي تريح ولا. ها هي نسحق انا هكذا. شوفوا لا بات راهي هايله، شوفوا ميم با ريحه كروي موا واحد 5 مينوت برك يا جماعه. انا هذه لا فارين مساعدتني تري بيان سي. الوغ بس من انايا نخدم لي بول اكيد لا بات راهي قاعده تريح. لهنا نسيت نجيب حلال باه تتحل تانا. alors je farine كيما راكم قاعدين تشوفوا. j'espère que je suis في le bon plan. كيما راكم قاعدين تشوفوا لا بات لازم تحل رقيقه. هكذا الوغ لا بات راني حليتها بهذا الشكل كيما تشوفوا. هاي ليكم يعني رقيقه. ماذا بيكم لو بلون دو طرافاي ما يكونش فاريني بزاف. بون جي فاريني جوست بحليت، لكن كيما راكم قاعدين تشوفوا هاي ليكم الحشو كلش نيفلي. انا نحنا جو في فير في لي بلاطو ا بيزا هذوما راهي قد هكا قد. فوالا رايحين بسم الله اون فا فير كلش نيفلي هكذا. بون هذوما اكيد نحيهم. c'est un plat très délicieux très nourrissant. فلفل حلو، طماطم، معدنوس، بصل، صوان، يعني كيما راكم قاعدين تشوفوا. il faut bien appuyer عفوا il faut bien appuyer باه كيما نهزها اللحم تاعي ما يطيحش. فوالا. وهذه لي تورك يشربوها عفوا هذه لي تورك ايران لا يديروها، يعني افيك الايران il la consomme il la mange. سينو الا ما تحبوش البن، بون البن تاعهم ماشي كيما تاعنا حنايا بزاف يدير لي غاز ويدوخ، لكن تاعهم ماشي كاع كيما تاعنا حنا. تشربوا منه دي ليتر دونك ça vous arrive rien. فوالا. بون حتى تاعنا بنينه ما عندنا باش نقولوا فيه. سيتي ليكيفالونس بركا باه اللي ما يعرفش نعرفوه على الايران التركي. الوغ الا عندكم السنيوات هادو انا جو فارين باسي ديريكتومون او فور على 160 درجه فرن يولاجان، يعني رايحه نبعثها في الفور تاعي على 180 درجه. بسم الله شوفوا لا ميثود. بون رايحين نديروها هكا رايحه تطيح، رايحين تهزوها هكا ولا هكا كلش يفا فوتر او لير. بون بسم الله. فوالا فوالا. quelques modifications vous allez faire. Voilà.
اي فوالا ونكرر هذه العمليه حتى لوين يفضل المعجون تاعي ونتلاقاو من بعد يعني من بعد كما يقولوا في صحن التقديم جو سوي با على تيلي لكن نقول لكم نتلاقاكم من بعد كما يكونوا واجدين. الوغ حبيت نرجع لكم بركا بلي هاي ليكم لا كويسون كيما شفتوا مش ما تلصقش كاع هذوما عفوا لي بلا هذوما كيما راكم تشوفوا جو سوي اون بلان بريباراسيون. هاي ليكم الاولى الثانيه لي با كويت دونك وهذه الي كويت هذه الي با كويت. دونك كيفاش تعرفوهم بلي ال سون كويت من هنايا من لي بوردور كيما يحمروا خلاص سي كو الحشو تاعكم ني طاب ولا بات طابت. نعدي لكم برك على ديرنيير ايتاب باه تشوفوهم واجدين افيك اون بيل اون تري بيل ديكو. ريزولتا فينال يعني هادو هما لي لحم معجون نقولها لكم ونعاودها لكم. لا بات ماء وملح وفارينه هذا ما كان يعني با دو لوفور دو بولونجي با دو لوفور دو بيير يعني با دو لوفور دو بيير با دو لوفور دو با دو لوفور شيميك ما كاش ياغورت ناتور في لاباط ما كاش زبده ما كاش با دو غرا pas de tralala هذاك. La pâte elle est très facile à la réaliser, c'est la vraie recette originale qu'on l'a fait en Turquie que j'avais appris. Voilà et voilà. Alors donc on va faire la déco ensemble. انايا واش فضلت لي لا بات هذه الحنونه كيما نقولوا لها حنايا اصحاب الشرق. لا بات اللي كروستيونت كيما راكم غادي تشوفوا. انا درتها هديه لبناتي شويه زيت زيتون صبيتو على الاخر فرomاج بورسيون يعني واش عندكم فريجيدير كوبو ديروا في يعني حطوا في لاباط وديروها في لو فور. الوغ انا درك اون فا ديكوري سا انصومبل. لي لحم معجون سا سو كونسوم توجور افيك الايران اللي هو البن التركي او البن تاعنا حنايا. هاي لكم لاباط هاي لكم لا فارس طيبنا كلش كرو يعني كلش ني فيلي. شوفوا كيفاش ولات. الوغ في 600 غرام خرجنا 1 2 3 4 5 6 7 يعني 7 حبات خرجنا. الوغ لي تورك واش يديروا يحكموا يديروا شويه معدنوس يعني اللي ما تحبش ما ديرش. Alors, on va faire suya slata. Ah, aujourd'hui à la maison, c'est la fête. Alors, le citron à l'khar, eh oui. Alors, la tomate. La tomate. Alors, tomate. اللي تحب تحط فيها صوان تحطوا. انايا مش متوفر بحدايا سي بور سا فوالا. ونحطوا اللمسه الاخيره ليمون انسان ليمون كويورون يعني رايحه نحط الليمون بعد من قطرات السيترون هو اللي يمد النكهه. شحال يحرق. ونروحوا نديروا هكا. حبيتكم تسمعوا لو كراك هذاك. اوف او لا لا اي فوالا تاكلوا هكا مع الايران هم شحال بنين. j'ai perdu les pédales ça se voit que j'ai faim. alors نعاود ندخل هذوما مساكن اللي هربوا هكذا. انا نروح جو ديكور لاسييت ندير لها بتي شوتينغ et je vais la déguster entre moi-même وشهيتكم في الجنة. donc je suis à l'aise معاكم parce que premièrement راني في داري ما كاش 77 كاميرا en face ليا et c'est pas facile de travailler devant la cam et premièrement كيما قلت لكم je suis à l'aise و même temps راكم حطيتوني نتوما à l'aise parce que franchement je vois vos commentaires ça me remonte le moral et ça me motive vous voyez à peu près. donc inchallah إلا ربي يقدرني d'ici les 3 mois هادو j'essaye de faire pour vous le maximum
pour d'autres recettes turques très originales, très faciles à les réaliser. Et surtout le goût. Inch'Allah حبيتوا la recette تاع اليوم ولا حبيتوا كش ما وصفه ولا كتبوها لي. ما تنساوش باللي نحبكم متاليكم كيما ما نكتبهم لك في لاباج فيسبوك تاعي. لو جروب ديالي سي لا كويزين تورك دو سارة وسكان. فوالا الوغ درك معليا غير نقول لكم كان ديني زيت شوكي باك لي قرش ماك زرا. باي باي.